فيديو النهاردة هيكون محاولة لشرح طريقة عمل الشنطة الجميلة دي. الباترون اللي هقدمه في الفيديو هيكون مختلف طبعا عن باترون التصميم الأصلي، لأني هستخدم الخيط المتوفر عندنا في مصر، وهو مختلف في سمكه عن الخيط اللي اتنفذت بيه الشنطة الأصلية. هنحتاج 4 ألوان من خيط المكرمية القطن، وهنبدأ مع وحدات زهرة دوار الشمس. هنشتغل بإبرة 4 ملي. هنبدأ بدايرة سحرية فيها 16 نص عمود. بعد ما بعمل 16 نص عمود بشد فتلة البداية كويس عشان أقفل الدايرة. وفي أول غرزة نص عمود اشتغلتها أعمل غرزة سحب بس باللون التاني. سلسلة، أرتفع بالخيط شوية وأعمل غرزة البف مكونة من 2 نص عمود. وأقفل عليها بسلسلة، وفي كل غرزة من ال16 هنعمل غرزة بف من 2 نص عمود بس. وبعدها سلسلة. بدخل بالإبرة بين أول غرزتين عشان أقفل السطر ده، وهعمل السحب باللون التالت. أشتغل 2 سلسلة، وعمود في نفس الغرزة. هعمل في السطر ده 16 غرزة بف بس من 2 عمود، وبين كل واحدة وواحدة هعمل 2 سلسلة.
وعشان أقفل السطر بدخل بالإبرة بين أول غرزتين وأعمل سحب باللون الرابع. 3 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان، اتنين سلسلة، وبعدين 3 عمود في نفس المكان. بكده أنا عملت أول ركن، لأن السطر ده هو اللي هيحول الوحدة من دايرة لمربع. الفتحة اللي بعدها هشتغل فيها 3 نص عمود، الفتحة اللي بعدها هشتغل فيها 3 حشو، وبعدين 3 نص عمود، وهنا هنعمل الركن التاني زي ما عملنا هنا، 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود في نفس الفتحة. ونكرر اللي اشتغلناه من الركن للركن، 3 نص عمود، 3 حشو، و3 نص عمود، والركن التالت، وهكذا. وننهي الشغل في الوحدة عند أول عمود اشتغلناه. نستخدم إبرة التنظيف عشان نخفي أطراف الخيوط. الوحدة لازم أبعادها تكون 10 سنتي في 10 سنتي. هنعمل بنفس الطريقة 4 وحدات. دلوقتي هنشبك الوحدات دي مع بعض. السلسلتين اللي كنا بنعملهم في الركن، واحدة تبع ضلع وواحدة تبع الضلع التاني، عشان كده هدخل بالإبرة في السلسلة دي مع السلسلة نفسها في الوحدة التانية. وهنشبك بغرز حشو في الحلقة الخلفية من كل وحدة.
لغاية أول سلسلة من سلسلتين الركن. لو عدينا الغرز دي هنلاقيهم 17. هتخلص من الطرف ده بإبرة التنظيف، وهكمل تشبيك باقي الوحدات بنفس اللون ده. هنعمل غرز حشو على الجنب. برضو هنشتغل في الحلقة الخلفية. فوق السلسلتين اللي شبكنا فيهم الوحدات هنعمل غرزة حشو واحدة، ونكمل. في الركن هنعمل سلسلة، وبعدين غرز سحب على الحرف ده. هيكونوا 17 غرزة سحب. سلسلة في الركن التاني، وبعدين غرز حشو على الجنب التاني. وعملت على الحرف سحب برضو واتأكدت انهم 17. وقطعت الخيط. هنقفل مع أول غرزة اشتغلناها، ودي هتعتبر سلسلة الركن الأخير. عقدة بداية و2 سلسلة.
في السلسلة اللي بعد عقدة البداية نعمل 2 حشو. سلسلة ونعمل 2 حشو في كل غرزة، يعني السطر التاني من 4 حشو. السطر التالت ثبات، يعني 4 حشو. السطر الرابع يبدأ وينتهي بتزايد، يعني هيكون من 6 حشو. السطر الخامس ثبات، يعني 6 حشو. سطر نعمل تزايد في أول غرزة وآخر غرزة، وسطر ثبات من غير تزايد. لغاية ما يوصل عدد الغرز ل16 غرزة في السطر ال14. بشتغل 20 سطر كمان بعرض 16 غرزة حشو. يعني دلوقتي هنشتغل السطر ال35 ونعمل تناقص في أول السطر وفي آخره. كده عدد الغرز بقى 14. فوق السطر اللي فيه تناقص هنشتغل 4 سطور ثبات من غير تناقص. الأفضل إننا نعلم السطر اللي بنعمل فيه تناقص عشان ما نتلخبطش.
بعد ما نعمل 4 سطور ثبات نعمل تناقص في بداية ونهاية السطر. هننقل الماركر للسطر ده عشان نشتغل فوقه 4 سطور ثبات. ونكرر بنفس طريقة التناقص دي لغاية ما يوصل عدد الغرز 6 غرز في السطر 59. السطر 60 هيكون من 4 غرز. والسطر 61 والأخير هيكون من غرزتين. نقطع الخيط وننهي الشغل في القطعة دي ونعمل قطعة تانية بنفس الطريقة. لو عدينا الغرز على حرف الوحدات هنلاقيهم 72. هختار لون أعمل بيه الكنار اللي هنشبك بيه القطع مع بعض. نفوت حوالي متر ونعمل عقدة بداية ونشتغل 72 غرزة حشو أو أكتر على الخيط بالشكل ده. بسيب الخيط ده في النهاية احتياطي لو احتجت أطول الكنار ده شوية. ال 72 غرزة مجموع وحدات الورد هنشبكهم في 61 سطر زائد غرزتين آخر سطر، يعني 63. سطر مع غرزة من الكنار مع غرزة من وحدات الورد.
يفضل إننا نستخدم الفوم لتدعيم جزء الوحدات. الجزء ده بعد الخياطة لازم حرفه يكون متساوي بالشكل ده، ولو عدينا الغرز مع السطور حوالين القطعة بالكامل هيكون العدد 160. بنشتغل قطعة بعرض 11 غرزة حشو وارتفاع 80 سطر، وقطعة تانية بنبدأها ب80 غرزة ونرتفع بيها 4 سطور. ونعمل منها واحدة تانية. دلوقتي هنبدأ في ظهر الشنطة، نعمل 30 سلسلة واحدة كمان لبداية أول سطر، ونشتغل السطر الأول من 30 غرزة حشو. السطر التاني هيكون 32 غرزة لأننا هنعمل تزايد في بداية ونهاية السطر. السطر التالت ثبات. السطر الرابع 34 غرزة. السطر الخامس ثبات. السطر السادس 36 غرزة، ونرتفع بعرض 36 غرزة 26 سطر. دلوقتي هنشتغل السطر ال33 ونعمل تناقص في أوله وفي آخره، يعني هيكون من 34 غرزة، وبعده نعمل 3 سطور ثبات ونكرر التناقص، يعني السطر ال33 من 34 غرزة، السطر ال37 من 32 غرزة، السطر ال41 من 30 غرزة، السطر ال54 من 28 غرزة، وآخر سطرين هنعمل فيهم تناقص ورا بعض، فهيكون السطر ال46 من 26 غرزة وآخر سطر من 24 غرزة، وبكده مجموع سطور الظهر 47 سطر. قبل ما اخيط البطانة هلزق قطعة فوم واركب 4 حلقات، وفي القطعتين دول هخيط السوستة. قبل ما ابدأ في خياطة الأجزاء مع بعضها أحدد نص القاعدة بالظبط، يعني السطر ال40، واشبكه مع نص الظهر، يعني الغرزة ال15. دي خطوة مهمة. وهبدأ الخياطة من قدام السطر ال23.
وبعد ما بخلص خياطة الجزء ده أبدأ في خياطة جزء السوست على طول. عشان كده سيبنا الجزء ده من البطانة من غير خياطة عشان ندخل حرف السوستة تحته بالشكل ده. بعد كده هنخيط الجزء الأمامي مع كنار عملته من 160 غرزة. هكمل الخياطة على الدوران بالكامل. وده هيكون شكلها. الشنطة هيكون ارتفاعها 31 سنتي وعرضها 25 سنتي، ومن جوه واسعة جدا. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واستنوني في فيديو جديد.